ابد، يعني لا بالدوام تفارقنا ولا بالبيت تفارقنا. يعني صراحة ما يعني عيسى من استشهد يعني ما جاي ما اقدر اكمل شغلي بدونه، ما اقدر. يعني انا هسه شلون يعني مضطر ابقى بهذا الشغل وخاطره، بس ما اعتقد اكمل انا هذا الشغل. والله. بندقيته وين راحت؟ ما اقدر. عرضوا عليك تاخذه؟ لا، انا ما اقدر. يعني ما شايل فد شيء ذكر؟ لا، انا يعني من راح حتى قبل حياتي، لان ما عندي صديق بس هو. يعني لا بالمدني ولا هنا، يعني حتى ما استقبل اي بشر هنا، يعني ما جاي استقبل، يعني جاي اضغط على روحي ما جاي استقبل اي واحد يعني.